قالوا راهو ضبطوا سهروا ويسوق فيها. طيب، هنا وقفوا عند ويل للمصلين، خاطر السهري وقت اللي وقع ضبطه، كي سألوه قال لهم راني أنا السيارة هذه نسوق فيها، راني ما أعلمتش المعني بالأمر، وراهو من وراه، وكل ما في الأمر معناها أنا ما كنتش موجود في البيت. السهري هذا اللي هو شاب، معناها ماهوش شاب، جاته قضية مستعجلة، ربما اللي بيجاهل بالقانون، ما يعرفش أنه مش من حقه أنه يستعمل السيارة هذيك، فهي حادثة معزولة، معناها ماهيش كل يوم تتواتر، ولا كل يوم معناها أنا السيارة هذيك اللي موضوع على عائلتي قاعد نعطي فيها لعباد أخرين ولا غيره. يعني كي خذا السيارة معناها على حسن نية، وفي الأخير معناها يعني كي طلبوني قالوا لي راهو السيارة راهو يسوق فيها واحد من أقاربك، فمشيت استرجعتها لا أكثر ولا أقل. يعني هي حكاية، يعني حكاية بسيطة تنجم تقع لأي شخص. نحب نقول لهم راهو الأستاذ سمير بن عمر يقطن الآن في شقة متواضعة في حي شعبي. معناها إذا كان هذا تحبوا تسميوه معناها طرابلسية وتحبوا تسميوه مش عارف شنو، ورغم اللي كان بإمكاني وجاتني برشا عروض باش ننقل معناها إلى مكان أرقى وكذا، لكني رفضت.